ان شاء الله غادي نشوفوا اليوم ليكزامبل الثاني بور اناليزي واحد الاكسيدون، يعني واحد الحادثه en utilisant la méthode l'arbre des causes. Et dans la vidéo précédente, je fais le premier exercice. Donc aujourd'hui, on va le deuxième exercice. Donc la première des choses, on a le logo de l'entreprise. Donc, le logo de l'entreprise, tu connais le fort. من بعد تاريخ الحادثة, la date de l'accident. Par exemple, نديرو le 8 12 2018. نتوما هاد لامبريمي كيكون عندكم بيان سور. هنا لو ليو المكان باغ اكزومبل شونتي كيف درنا في المثال الاول شونتي جيني سيفيل لو تيراسمون مثلا اعمال الحفر تيراسمون وار لي بيرسون كونسيرني يعني الاشخاص المعنيين بالامر سيتادير لي فيكتيم الضحايا ديال هاد الحادثه. هنا لي تيموان يعني الشهود نكتبو سمياتهم. هنا من وقعت الحادثه شنو هو الماتيريال اللي كان مستعمل فاش كانوا الخدامه نقولوا مثلا بيل هيدروليك نديرو بحال الحادثه اللي درنا في التمرين الاول بيل هيدروليك نديرو كاميون ابان الكاميون اللي عنده لابان فوالا. دونك هكا هنا ايطابلي له نهار تصاوب لان ماشي بالضروره هاد لو دوكيمون يتصاوب نهار الحادثه كانت لو 8 12 بوتيتر ممكن يتصاوب في نهار نيت في لو 8 ممكن يتصاوب في نهار اخر ليسونسيال انه ما يفوتش عليه الوقت بزاف. نديرو مثلا لو 9 12 2018 باغ شكون اللي صوبو غالبا غادي يصوبو لو ريسبونسابل HSE sur le lieu concerné في داك المكان اللي وقعت فيه الحادثه. لي بيرسون اسوسيي يعني الناس اللي عاونوه باش يصوب هاد لو دوكيمون غنقولوا مثلا عاونو مثلا لو شيف شونتي باغ اكزومبل. لي بيرسون رونكونطري يعني الناس اللي تلاقى بهم عطاو معلومات غالبا غيكونوا لي تيموان لي ريسبونسابل لي زوطخ ريسبونسابل. فوالا نكون هكا عمرت لا بروميير بارتي دونك تري فاسيل هاد لو دوكيمون الثاني. هنا بيان سور هاد فيرسيون الا لاحظتوا معايا دونك نحاول نلونها بالاحمر. اذا هنا هاد فيرسيون لاحظوا معايا مزيان. اذا بالنسبه لهاد فيرسيون فكنشوفوها في اغلبيه لي دوكيمون شنو كتعني ان اي دوكيمون صوبتيه اللي كنسموهم دي زونغيسترمون خاصك دير لا دات فاش صوبتيه. بوتيتر هاد لو دوكيمون هذا اللي كنديرو بيه لاناليز داكسيدون ميبقاش عاجبك وتبدلو بان اكزومبل اخر خاصك دير لا دات وقتاش بدلتيه باش من يجي لوديتور ويفيريفي معاك يعرف واش كنتي كدير فعلا هاد لاناليز دي زاكسيدون. تري امبورطون هادي لا كتسمى الفيرسيون يعني وقتاش بديتي تخدم بهاد لو دوكيمون. هنا غادي نديرو لاربر دي كوز غادي نبداو من لي في من النتيجه اللي هو لو دي سي دو شوفور يعني موت السائق. علاش مات كوليزيون انتر اولا مثلا راه ضرب il frappé par لابيل يعني هنا ضرب لابيل هو السبب. من بعد غنشوفو علاش ضرب لابيل غيكون مجموعة من الاسباب. ضرب لابيل باسكو لابيل دخلت للباركينغ وهو مكان غير ماشي ديالها فوالا هذا السبب الاول. السبب الثاني ضرب في الباركينغ باسكو هو وقف الكاميون ديالو تما كانت 6 ديال العشيه وباغي يمشي في حالو باش يمشي ترونسبور بيرسونيل هذا يقدر يكون سبب حتى هو هادشي علاش ضربو داك الكاميون. يقدر يكون اسباب اخرى مثلا مشى تما لان هذاك السيد ديال مول لابيل اول مره تيسوق لهاديك لابيل ما كانش الخدمه ديالو هي لابيل كان كيخدم بلا شارجوز ايتترا. من بعد غادي نشوفو علاش هاد السيد سيدي دخل لابيل تما باسكو il s'agit d'un nouveau recruté يلا خدم جديد
ومن يخدم جديد ما دارش لي فورماسيون سور لو بلان سيركيلاسيون اتسيتيرا. وحنا عرفنا ان شوف تلاش وصلنا. كان ليفي ديالنا هو موت السائق، لقينا ان السبب هو مونك دو فورماسيون. يعني المرات الجايه منين نخدمو شي سالاريي خاصنا ضروري نديرو ليه اون فورماسيون انيسيال. اذا فوالا هنا فهمتوا معايا لاربر دي كوز، يعني كنبداو من ليفي حتى نوصلو للسبب الرئيسي او لا كوز برينسيبال. هنا des renseignements complémentaires. هنا la date de la formation initiale. هنا ما دارتش pour des OPI. واش ملي كانت الحادثه كان الخدامه لابسين لي زو بي ولا لا؟ سي وي غنديرو وي، وغادي نكتبوهم مثلا كان لابس كاسك ديالو، كان لابس لي غون مثلا، كان لابس لي لونيت اتسيتيرا. غير دي زانفورماسيون سيبليمونتير. بوركوا؟ بور فيريفيي واش كيتحترموا لي زيكزيجونس HSE سور لو شونتي. دونك هنا غادي نديرو بعد ما عرفنا لا كوز برينسيبال غادي نديرو سكون ابل ان بلان داكسيون. ان بلان داكسيون كوريكتيف. بلان داكسيون كوريكتيف. اذا هنا غادي نديرو البلان داكسيون كوريكتيف. بوركوا؟ pour que les accidents de ce genre ne se répètent pas. يعني الحوادث من هذا النوع ما تعاودش لينا. شنو هما لي زاكسيون؟ باغ اكزومبل غتكون فورماسيون initiale pour les nouveaux recrutés. بالنسبة للناس اللي غنخدموهم جداد. l'objectif شنو هو الهدف منها؟ comprendre le lieu du travail. فهم مكان العمل. شكون اللي غيتكلف بهاد الفورماسيون؟ غالبا غيتكلف بها اجون اسيستون. نديرو ريسبونسابل اسيستون. نديرو اكسيون تانية. اكسيون تانية غنديرو فلاغمان، يعني واحد العساس. فلاغمان au niveau du parking. Donc l'objectif هو assurer la circulation dans le parking. الباركينغ ديال هاد الشركة يكون كبير خصو يأسيري فيه. إذا هنا نشوفو شكون ريسبونسابل. غنديرو مثلا ريسبونسابل المسؤول على الماتيريال، ريسبونسابل بارك ديال لي زونجان والكاميون اتسيتيرا. ونشوفو دي زاكسيون اخرين مثلا، الا كانوا دي زاكسيون اخرين راه ممكن نديروهم حتى هما. اذا نشوفو لونسومبل دي زاكسيون. ليسونسييل اننا نصوبو ان بلان داكسيون، سيتادير ان بلان داكسيون اللي غيكونوا فيه لي زاكسيون و لوبجيكتيف ديالهم اي لو بيلوت ديالهم. و بيان سور دائما لي زوبجيكتيف ديالي خصهم يكونوا دي زوبجيكتيف سمارت. و جو بونس راه عرفنا كيفاش نقدر نصاوب ان اوبجيكتيف سمارت في الفيديوهات السابقين. هنا في الاخر ديال هاد الدوكيمون غتشوفوا معايا هنا قالك غير كيفاش كنديروا لاربر دي كوز. بغينا نصاوبوا لاربر دي كوز يعني باش نمشيو من اليمين لليسار من لي في لي ديفيرونت كوز. شنو كنديروا؟ بوركوا كنطرحوا دائما هذا السؤال، بوركوا ليفينمون سي برودوي؟ علاش وقع هذا الحادث؟ علاش وقع هذا الشيء؟ شنو اللي ادى الى وقوعه؟ مثلا موت السائق. شنو اللي ادى الى وقوعه؟ هو ان الطوموبيله دازت عليه ليكرازمون با لونجان اي سيتادير لابيل هيدروليك. انسويت علاش وقع ليكرازمون ديال لابيل؟ لان لابيل كانت في ان زون ماشي مسموح باش تكون هي فيها. الحاجه الثانيه هو ان الخدام كان دايز من تما في 6 ديال العشيه لانه سال الخدمه ديالو. هذا اكزامبل. دونك من بعد كنديرو لي بوين فيريفي. غالبا نحاولوا قبل ما نديرو لاربر دي كوز نجمعوا جميع الاسباب ديال هذه الحادثه باش نقدروا نجمعوهم. هنا نستعملوا لي زوتي الكاليتي. المهم هادي غير نديروها في يعني في البيرو ديالنا، نحاولوا نديرو ان برين ستورمينغ
ومن بعد ندير واحد لاناليز بلو دياغرام دي شيكاوا. حاولوا تراجعوا لي زوتي الكاليتي. دياغرام دي شيكاوا غنشوفو لي 5 ام. بوتيتر ممكن تستعملوا ايضا لي 6 ام الى زدنا الماني، ممكن نزيدو حتى الماناجمنت لي 7 ام. Donc voilà, le brainstorming c'est un outil de collecte de données, ou le diagramme d'Ishikawa c'est un outil d'analyse des données. ما فيها بس كتبوهم، نحاول تكتبوهم معايا هنا. إذا brainstorming outil de recueil des données ديال جمع المعطيات، و diagramme d'Ishikawa c'est un outil d'analyse des données ديال تحليل المعطيات. إذا فوالا، إذا outil d'analyse de données، outil de recueil de données. إذا ملي نجمعو لي دوني ديالنا بلو برينستورمينغ فنحاولو نديرو التحليل بلو دياغرام دي شيكاوا. قبل ما ندوزو لو دوكيمون، أنا سهلت عليكم الخدمة، عطيتكم دو جونغ ديال لو دوكيمون. عطيتكم الرابور الأول تيب 1 وخدمنا عليه، وعطيتكم لو رابور تيب 2 وتا هو خدمنا عليه الآن. دونك هنا فو دوفي فيغ هاد لي دو زيكزيرسيس، خاصكم تصيفطوهم ليا إن شاء الله، وغتكونو هاكا ميتريزيتو لاناليز دي زاكسيدون. انا عطيتكم زعما اللاصق المفيد كيفاش تستافدوا، كيفاش تعرفوا تصوبوا واحد الرابور داكسيدون. ولكن كنصحكم فو دوفي ليغ هذاك لو دوكيمون اللي فيه 28 باج ديال l'INRS l'Institut National de Recherche en Matière de Sécurité. هذاك الدوكيمون غادي تقراوه، وإلا عندكم فيه أي لبس ولا أي سؤال vous devez me contacter et je serai ravi à répondre à l'ensemble de vos questions. Merci et on se verra dans la prochaine vidéo.